السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى كاملين تكونوا بخير. كيف ما كتشوفوا هذا فيديو جديد، فيديو اللي غنوريكم فيه الحويجات ديال ال bébé، ها هما طويتهم حدايا، وشي حويجات غادي يسهلوا عليا انا الولادة ان شاء الله خاصين بيا. بالنسبة للحوايج ديال ال bébé ها هما، قبل حيدت ليهم تيكيتات، قلت قبل ما نصبنهم، قبل ما نصبن ونرد بلاصتو شي حاجة غنديرها في الباليزه اللي غندي معايا للسبيطار، وشي حاجات غيكونوا في المجوره ويتستفوا في البيت ديال ال bébé ان شاء الله. قلت غادي ندير معكم فيديو وغادي نوريكم داكشي اللي خديت، داكشي اللي جاني cadeau، كاع الحويجات ديال ال bébé اللي عندي دابا حاليا، ماشي شي حاجة كثيرة، شي حاجة اللي خديتها في اول ولاده راكم عارفين. وخليكم معايا نبداو بسم الله. اول حاجة غادي نوريكم دابا حويجات ديال الزيادة اللي تقريبا اللي غادي يلبسهم ال bébé من ملي تزاد حتى 6 شهور. هادو ممكن كاين شي حاجات حتى كاع العام ونص، العام ونص. خديت شي حاجات ديال عام، وراه غادي ان شاء الله راه ال bébé الدري الصغير دغيا كيكبر، دغيا كيكبر، والام كي تمشي دير shopping تشري بزاف حاجات ما حاساش، تشري كلشي اللي في المحل. يلا بسم الله bébé. اول حاجة اول حاجة زعما كي ال bébé يخرج اييه خاصو les bodies manches longues، mais خدينا بزاف ديال les tailles على خاطر ما نعرفوش la taille ديالو. بصح حيت يقدر دابا نتوما شوفوا هادي ديال الزيادة ودايرين 46 سنتيم. يقدر ال bébé يخرج قد هكا ويقدر يخرج قد هكا. هادي اللي هنا راه صغيرة من هادي، حيت هادي 56 سنتيم وهادي 64 46، وكلهم ديال الزيادة. انا ان شاء الله ملي غادي نمشي ديال الا تزاد، الا تزاد، ماشي غير الا تزاد ديال ال bébé يقدر يلبسهم شي شهر شي 3 شهور. بصح هادوما يقدروا حتى 3 شهور. شفتو ها هي. الا ال bébé ما ياكلش بزاف الا ما كبرش دغيا، الا ما خرجش كبير. oui بصح. هادو دابا كيف قلت لكم ان شاء الله ملي غادي نجمع باليزتي ديال السبيطار راه غادي ندير فيها هادي اللي صغيرة وغادي ندير هادي شوية اللي كبيرة، باش هما منين يتزاد يعرفوا، يعني الا كان قد هكا راه غيلبس هكا، الا ما تعرف هادي الا ديت غير هادي تكون صغيرة عليه، يعني غندي les tailles مختلفين باش ان شاء الله اللي جا قدو. OK هاد جوجات صغيورين قلنا 46، هادو 56، هادو 56. شوف هادي زوينة اللون ديالها. ايه عندي الابيض والبيج، ها نتوما شوفوا لاحظتوها الابيض والبيج. اصلا في الاول ما خديناش ال rose الشيبي، ما كناش عارفين الجنس ديال الجنين، كنا كناخذوا غير اللوينات اللي غيلبسهم الدري وتلبسهم البنت بجوج. عندك هادشي هادوما 56 سنتيم. اييه حتى هادو زوينين، هادوما عندهم les bonnets ديالهم. اييه والله زوينين. ال bonnet مهم. كيف ال bébé شنو واش باش تلبس le body تكاشر و les gants. شتو ملي يتزاد ال bébé، خصوصا انا غنولد في الصيف غيكون الصهد الجو سخون، يعني ال bébé غيلبس غير بحال هادي والليغات باش ما يقمش راسو كيخرجوا بالضفيرات تبقى تقمش راسها ولا كذا، وتقيشيرات شي تقيشيرات صغيورين والطريبيش. علاش الطريبيش؟ كيقولوا داك اللعيبات اللي في الراس عنده la régulation ديال السخانه في الدم ديالو من راسو، عنده شي 3 ثقبي في راسو، وهو هكا كيقد السخانه ولا البرد ديالو. الا كان راسو زعما سخون راه الجسم ديالو كامل تيكون سخون. الا شو سبحان الله العظيم. حنا نقولوا زعما السخانه تخرج من الراس، زعما كيكون جو بارد غير غطي راسك كافي. ما bébé اكثر، ماشي كيما هاك الناس اللي شفتهم هنا كاين 40 degrés بدرجة لبرا، ونشوف شي ناس يحطوا ال bébé في البطانيه، الحوايج والكشه. الكشه ديال الشتاء، ديال الشتاء نتاع موسكو. اويلي. راه كاين بصح، كاين اللي كيدير هكاك، كاين اللي كيلبس واخا ولدو في الصيف كيبقاو يلبسوا لل bébé بزاف ديال الحوايج، يقولوا زعما يضربوا البرد غادي يمرض وكذا. خبز باش يخمر. mais راه والله mais راه ماشي زوين، حيت ال bébé كيتخنق، هو تزيد عليه كاش وعرام بالحوايج والصهد. لا خليه يتبرد، خليه تلبسو يمكن غير les couches وخليه. الا يكبر شوية غير la couche كافي سخون. صح سبحان الله. كل واحد les godilles خديتي؟ وهادو هادو ما فيهم 68 68 ديال 3 شهور، من 3 شهور، من 3 شهور ولا اكثر. هادو من 3 شهور اكثر، جوج بيضين هما simple. كاين هادي شو هذا القنفود، القنيفيد، ها هو هذا ديال القنفود زويون قنفود. اييه، وهذا فيها قنيفيدات صغار، وهادي simple حتى هي. ها هما شفتو تبارك الله شحال ديال خدينا. دابا راه ال bébé غير يلبسهم ياك حتى لإمتى؟ هادو 6 شهور، 6 شهور حتى العام، 6 شهور ممكن اكثر. شوفي ماشي كامل هاك، مازال مازال فيهم شي 68. هادو 7 ديال هادو كنا خديناهم ديك الساعة في كازا، زوينين. اييه شوف شوفوا زوينين. هادو كانوا ب7 بيهم في واحد البواطه زوين هكذاك، يعني جمعوا لك 7، واخا كانوا شوية غاليين mais كانوا زوينين، بلا ما تشري وحده من هنا وحده من هنا وحده من هنا. واحد القضية تاني راه كل شركة دايرة taille ديال شوفي هادو هما بجوج، عندك la شركة My First Chicco، وهادي شنو To Be حتى Chicco، To Be Chicco ولا ما شنو. شوف واحدة هادي زعما ديال 6 شهور، هادي ديال 6 شهور. شوف شنو 6 meses هذا ديال 3 شهور، وهما راه قد هما راه بحال. شوفوا هادي دايرين ديال 6 شهور وهادي ديال 3 شهور، هما راه قد. دابا على حساب ال bébé الحجم ديالو، وهو الا كان 3 شهور يقدر يلبس قد هكا ولا كثر ولا على حساب. دابا نشوفوا حاجات اخرين. هادو شنو هما؟ كاينين هادو ديال عام يمكن، كاين هذا اي هاي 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 ويتك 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 ويتك. شوف ماشي ديال العام هذا، لا ماشي لا ماشي ديال العام، الاخرى اللي ديال العام، هادي ديال 3 شهور. شوفوا معايا شحال زوينة، شحال زوينة يا اختي. دودو دودو شوفوا هادي الشورت يا اختي، هادي ديال 6 شهور. شحال مكتوب فيها 6 شهور. شينا شي حاجات فيهم زعما العام ولا taille وكلشي، ممكن هي تلبسهم غير كي يكون عام. عام هاديك دابا ديال عام، هادي 3 شهور حتى ل6 شهور. عندك شنو؟ عندك ال body، ها هو body، السروال، اي هاي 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 السريويل. الطريبيش ديالها شفتو زوينة هادي، فيها السروال. عندنا وحده من هاد الشكل. لا خدينا غير وحده. خدينا وحده من هادي، خدينا بزاف غير بحال هادو. خدينا بزاف ديال les godilles على خاطر ال bébé باش يدير يتكيف في كلشي، خاصو يتبدل ديما ديما كلشي، وحنا عايشين في اكادير. الجو سخون ديما، الجو ديما زوين، الجو العام كامل في اكادير يا سلام. كاينش البرد، كاين البرد في امتى؟ شهر 12 ولا شهر 1، يومين، واحد يومين ديال البرد، يومين ديال البرد والشتا، نهار ديال الشتا. عندك شي حوايج سخونين. ها شوف زوينة هادي، واه شوف الرطبة، هي la marinière ديال فرنسا. اي هاي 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 هادي تلبسها الا عندها شحال؟ 6 شهور، ماشي على العام. نشوفوا كيفاش تكبر حتى العام. الا جات كبيرة هي شي شهرين تتلبسها، الا ما كبرت غير كيكون عام تتلبسها كيكون عام. زوينة هادي. شوفوا حتى les pyjamas هادو زعما ديال 3 شهور mais سخونين. إذا جا شوية بارد في. هادي كتحل من هنا ومن الظهر، هادي كتحل من الظهر، اذا ترتقت من الظهر يمكن حتى لا، هادي من القدام، ها القدام. شوف عندها جوج من القدام ماشي جوج، oui هما جوج. هادشي زوين، هادشي زوين. دخل ال bébé ومن بعد تسد، كيجي ساهل هكاك، كيجي ساهل. شي بحال هادوك ديال الزيادة راه كيتحلوا كاملين، دوك الصغيورين كامل هكا تحل، ترتقات هنا وعاود حل هاديك وترتقات اخرين كاملة كتحل. كيما زيف ساهل باش يدخل في ال bébé. كتكون ساهله. نشوف هادي، اي هي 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 هادي زرقاء، هادي ديال الدراري ولا ديال البنات؟ ماشي مشكل، ديالهم بجوج. بنتي تتلبس الازرق ال rose، اش بغات تلبس تلبسو صافي. عادي دابا راه ال bébé البنية زعما تقدر تلبسي ليها الزرق الشيبي وتلبسي ليها ال rose، تلبسي ليها كاع الالوان، وحتى الدري يقدر يلبس ال rose، يقدر يلبس كاع الالوان. كيف ما انا نقدر نلبس حاجة زرقاء، راجلي يقدر يلبس شي تيشيرت ولا شي حاجة في ال pink عادي. نجيبو gosse في ال pink. bah oui، وانا نجيبو gosse في ال bleu. كيفاش دلك زعما ما نعرفو. يمكن لا. الحقره هادي. شوف هادي الا جا بزاف ديال البرد. شي واحد دابا سافرنا، كي نسافروا خاصنا نشراو شي doudoune، mais شي حاجة سخونة ما نلقاوهاش هنا. خاصنا نمشيو زعما ما تكونش شي حاجة سخونة هنا. هادي شي حاجة سخونة، ما تكونش سخونة على يوروبا زعما برد بزاف. خص شي حاجة اكثر من هكا يمكن. oui 100%. الا تكون برا في la poussette خاصها شي حاجة سخون. نشوفوا الا لقيناها مزيان، ما لقيناش نديو هادي حتى تما ونديرو shopping. هادي d'accord، mais خاصنا شي حاجة سخونة. شوفوا هادي شحال زوينة، هادي راه كتحل بالطرطاقات هنا والسنيسله زوينة عجباتني ورطيطه. شو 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 رطبه c'est doux. oui c'est très doux. تبارك الله، وحده كبيرة، وحده ديال شحال؟ عام ونص. عام ونص. عام ونص، عامين، عام ونص يمكن يكون عامين. تك تك تك. زوينة. هما les bodies ديال عام ونص ولا عام كاع. baby ball، baby ball les bodies ديال عام. هادي ديال عام. mais les tailles ماشي normal، ممكن هذا تلقى شي نساوين في la côte ديال اكادير يلبسوا les bodies هادوما. بصح ما عرفتش. ايوا I'm lucky star. I'm lucky star. تعرفي شنو هو lucky star؟ oui، شنو هي lucky star؟ انت قلتي oui. انت قولي شنو هي lucky star. انا I'm lucky star. بلاتي كاين في بالي lucky محظوظ، star famous star. Lucky star النجمة الحظ. تفكرت دابا هادشي اللي ما تفكرتهاش راه ما عنديش داكشي. واخا ديك النجمة د الحظ ياك هكاك، هي اللي دوز زعما الناس يشوفوها يديروا شي ما عرفتش كيما تقولوا بالدارجة، يتمناو يشوفوها يقولوا عافاك انا بغيت هادي. كيتمناو شي حاجة ديك النجمة. صافي عرفتها. اييه ودابا وكاينين تقشرات، هما تقشرات. oui تقشرات عندك شي باش دير كيما في les clips américains. عندي بزاف ديال التقشر. هانتوما غنوريكم بالزربه. كاينين هادو عشان هاد اللوينات، هاد ال marron، هادو كانوا بوحدهم، شفتو كي دايرين شحال زوينين. وكاينين هادو في كنا خدينا هادو في كازا يمكن، ما عرفتش. oui كل حاجة منين. ها هما شي حاجات من كازا، شي حاجات من شي محل اخر. oui ما نعطيوش الاسم ديال خصنا اشهار، ما كانش اشهار بوبلاش. oui اللي بغى ندير ليه اشهار خاص ونذكر محل فاش تقديت نخدمو. وعندكم مشكلة هنا شي gratuit في اكادير، ماشي ساهل باش تلقى الحوايج ديال ال bébé شي حاجات زوينين ولا. عندك شي جوج محلات يديروا شي صح، جوج poussettes واربع حوايج. ما عندكمش والله لا واحد الدابس باش يشري جوج حاجات ولا لا. أكادير خاصها بزاف بزاف بزاف. إيوا خاصك خاصها طوموبيل بزاف باش ديال تطلع حتى الحاجات. لكازا. oui، بحال دابا المحلات ديال الحويجات ال bébé راه على رؤوس الاصابع المحلات اللي عندهم داكشي زوين، يعني ما كاينينش محلات بزاف، يمكن شي جوج ثلاثة اللي عندهم شي حاجة زوينة، ولا ماشي كلشي. ماشي بزاف، وما عندهمش بزاف les les حوايج. choix وداكشي. عندهم شي اربع حوايج وصافي. تشوف les bébés كاملين ديال اكادير كلهم لابسين بحال بحال. ماشي شراو من واحد المحل. شوفوا هادو كبارين شويه، هادو كبار لبسهم عام. هادو حتى 6 سنين. 6 سنين. oui، شوفي شحال كبر. تبارك الله، ها ويلي. يمكن هادو حتى حتى 6 سنين. درنا. شنو OK. هادو؟ اشنو بقى؟ اش كاين وراك غادي؟ اه، هادو القمامط. هو القمامط. القماط داك اللي كتلوي فيه ال bébé. هاك les écharpes. باش ينعس مرتاح. اييه، هادي بعدا هادي ديال الرضاعه، الا كنتي كترضعي كتلوحيها عليك هكا وكتغطي وكترضعي ال bébé. هي هذا قماط. شوف هذا شحال زوين. فين هو داك ديالو؟ ما عرفتش فين. طريبيش و دوك الليغات ما عرفتش، يكون غير هنا. انت تفوتيهم، ما نعرفش فين كاينين دابا. ها هما، ها هما. كاين هذا قماط، عرفتوا هادو دوك القمامط اللي نحل لكم باش تشوفوا، كتخشي فيه ال bébé. البسي البسي. ويلي على لبسي، اي جي قدي. شربي. ويلي، سمعوا، تخشي الرجيلات هنا وتلوي هكا. ما نعرفش في الكاميرا نعس مرتاح. يشوفوا ركيبك ولا لا. oui، شوفوا انا نوريكم. هذا قماط كتخشيه ومن بعد كتلويه، راه هذا معروف. تعرفي علاش يعملوا هكاك les bébés؟ اه. اها. علاش؟ ما تعرفيش؟ على باش ينعس مرتاح، بحال ديك باش ما يضربش راسو. اول حاجة oui، mais علاش هو ينعس مرتاح؟ بحال كان باقي في الكريشه. c'est ça. هو يكون في شي position يسخايب روحو في الكرش. شتو، ما عادش يخاف، ما هو مرتاح relax. relax. فهمتي داكشي اش كيقمطوه في الاول. انا هذا يقمطو باش ينعس normalement مرتاح. يقمطو غير بالنشاخ شي زيف. عندي هادو. ايه عندك، ما عندكش. ما شيناش les écharpes. لا بحال هادو بلاتي، كاينين هادو اللي كاع les gants طريبيش، وكاين جوج قمامات هما عاديين ما عندهمش لا طريبيش بحال هذا. ايه، وكاين هذا اللي غيتوب عادي. شكون شافها لك؟ عندي منهم جوج، هذا ما جبتو. اللي عندي منهم جوج، وكاين هذا زعما باش تربط. Oui voilà، normalement يديروا هادو. اييه، هادو وهادو حاجة زعما جديدة. جديدة غير سهلة. إيه سهلة. ايه، اما هذا كتحل الخيط وتبقى تدور تدور. وكاينين حاجات اخرين، داكشي cute، داكشي شيك بالباندات. princesse تاتان، شفتوها زويونه الطريبيش ديالها. دايرة فوق راسي. ها هي يا اختي، تلبسي عليكم هادي ودير عليكم هاد اللعيبة ديالها، تفركس وتبان عليكم. هادي روبه كي تكون صغيرة. اي روبه كي تكون صغيرة. وحتى كي تكبر يكون ميني. يكون تيشيرت. كي تكبر encore يكون تيشيرت. هذا باش يكون rentabilisé. تك تك تك، زوين. اييه، وهذا تيشيرت. وهذا حتى هو تيشيرت فيه هاد اللعيبة شحال زوين. وهذا تيشيرت، هما 4 ديال التيشيرتات كاين هاد الجوج. Bon عندنا شي مشكلة خاطر كاين شي cadeau جاو little bro. Little bro. زعما هو وليد صغير. مسكينه لابسه حوايج الدري، حوايج البنت. لابسه حوايج الدري باش يكون schizophrène، زعما تكون شي العقل ديال الولد وديال البنت. شوف عادي، راه ال bébé يقدر يلبس اي حاجة ماشي مشكل. كيف قلنا يلبس ال bleu، تلبس ال bleu، تلبس ال rose، عادي جدا. تنلبسو اللي تلبغو مع السروال rose هكا. شوفوا كيف السريويل يا اختي. اي اي اي، كاين هاد السريويل، كاين هذا في ال gris فيه قليب هنا، شفتوا؟ واو، هذا شوفوك من بعيد تلبسو. هكاك ما تضيعش، ما تجيناش اللون. كيكون زحام ديال الناس في la côte ولا في السوق ولا شي حاجه، ما تجيناش لينا. وهذه الا مشات بات دير sport يا اختي، دير الرياضه ديالها، هي السريويل serviette والفوق ديالها. اييه، هادو هما الحوايج، هادو ماشي حوايج. عندك شي حويجات اخرين؟ oui بلاتي، كاين هادو ماشي كوتوز. نبداو بالكساوي. كسيوات، كسيوه ديال عام 15. عام 15. علاش؟ ويلي واعره، شو كي دايره زويونه. شوفوا يلا قولوا لي كي جاتكم الكسيوه ديال بنتي ان شاء الله يا ربي. شوفوا الله يفرحكم، اي امراه، اي بنت كتمنى دير الوليدات، كنتمنى les bébés، كتمنى تحمل، كاين اللي كيتمناو يحملوا، يا ربي ترزقها وتفرحها، وتا هي تفرح بالحويجات، وتا هي تعيش هاد اللحظه ديال كتشري حويجات ال bébé ديالها، وتعيش اللحظه ديال الحماله، وتولد ال bébé ديالها وتفرح به، يا ربي امين. اللي كيتمنى شي حاجه ان شاء الله يحققها، يا ربي يحققها. وهادشي اللي عندي نقول لكم، حيت بزاف كاينين اللي بغاو يولدوا ما قدروش، غير ما جاتش الوقت، ما جاش مازال ما مكتبش انهم يحملوا. الله يرزقها، اللي كتمنى شي حاجه الله يرزقها يا ربي. وكاين هاد الكسيوه بالباندا ديالها، شوفوا معايا، و la veste ديالها، وكاينه هادي، شوف هاد الكسوه rose تك تك بالباندا. واو، شو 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 شو، زوينه هادي. شي روبه باش تمشي تشطح طونغو. تك تك، زوينه زوينه. شوف هادي، ولا غير باش دير تصاور في انستغرام. bah oui، لا تلبسها نيت في الصيف، تخرج مع صبيبيت، كسيوات زويونين. وكاينه هادي روبه تونسيه، وكاينه هادي حتى هي كبيره شويه، وقيله 18 شهر. يا عمو ماشي روبه، هي شورت ولا شنو؟ شورت و données combinaison. ها هي ونص. وكاينه هادي حب الملوك، حب الملوك. هادي كاينه الصنيديله ديالها، تا هادي زوينه، شوفوا الصنيديله ديالها حب الملوك. وصنيديلات، شوفوا معايا هادو حميمرين زوينين، حطهم هنا. وهادو شفتوا. وشنو اخر؟ عندك la gigoteuse، هو ال bébé كي يتزاد باش ينعس تحطو في ال body وتحطو في وسط la gigoteuse بلا ما تغطيه بلا والو، بلا ما تغطيه بلا والو، دير ليه les couches ويتخشى في هادي. الدري كي يتزاد خاطر يقدر خطر عليه شي مشاكل، la mort subite du nourrisson. هانتوما كاينه هادي كيدخل فيها ال bébé باش كيدير dodo ديالو مرتاح، لبس غير les couches ويدخل فيها، ما يتغطى ما حتى شي حاجه. كاينه هادي جديده كيف ما كتشوفوا، وكاينه هادي ديالي هادي ديال راجلي ملي كان صغير، شفتوها؟ ها هو في العام اللي فات، انا كنت نعس فيها العام اللي فات. اويلي استغفر الله كيفاش العام اللي فات؟ هانتوما هادي ديال راجلي ملي كان صغير، وخباتها لي خالتي ماماه، ودابا ان شاء الله بنته غادي تنعس فيها. شفتوا سبحان الله. اي هي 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 كنتي تدير هنا dodo، كنتي صغير تدير هنا dodo بصح غير راسي، كيفاش غير راسك؟ انا هذاك نشوفهم بعدا. هادو اييه ديال دوش، هادو الرياقات، هادو ديال التفركيس، هادو الا خرجات حاجه. علاش كاين شي هاما. شي bavoir إلا خرجت ولا شي bavoir ديال الدار. هما بحال غير هذا، شوف style زعما مثلث، هادو style دايرين. شوفوا هادو فيها style ما ال rose. يدير والو، ما يغطي والو. فريزه فريزه. خاصك شي حاجة كبيرة هكا. هادو كبار فريزات، وكاينين هادو كبار. شو هادو تبارك الله راه فيهم بزاف، كل وحده سيمانه كامل، وحده lundi mardi حتى dimanche. ممكن جوج في النهار وتغسلهم كل يومين. شتو هادو رياكات كاملين. Un peu les sorties de bain. هادو فوطة الا دوشات، الفوطات ديالها هادي تغسلي ليها بيها، peignoir ديالها، فوطه ديالها، peignoir. وكاينه هادي شنو مكتوب فيها؟ هذه فيها les mathématiques الا ما تعرفوش كيفاش ديروا les bébés. استغفر الله. باش تتعلموا. شوف اويلي، سمع سمع، كاينه هاد الفوطه ومعاها ربعه ديال الفيطات صغار، جوج simples ما فيهم والو. ها هاد جوجات simples صغيورين زوينين، وجوجات زعما ما يخسروا ليا خاطر، ما يخسروا ليه خاطر. ها هي كاين واحدة بالكذوب وواحدة حقيقية. لا بجوج حقيقي، كنبغي ماما كنبغي بابا. شوف شنو تقولوا، شنو هو الحقيقي شنو هو الكذوب؟ لا بجوج، غتبغيني وتبغيك. تشوفي les commentaires ديال الناس. استغفر الله، هذا ما يحرج عليا من دابا. كيفاش؟ اسمع، خاصها تحب ماماها وتحب باباها بجوج. شوف الناس اللي يشوفوا la vidéo يقولوا لك في les commentaires شكون باش تبغي اكثر. تبغيني انا اكثر. يلا شوفوا. نشوفوا. دودو دبزوا عليها، دبزوا في الفيديو هذا باش تعنق وحداها ودير dodo. Dodo. عندنا من هذا جوجات، هما كاين هذا كاين واحد اخر في ال box. ليه كاين واحد هذا جابتو خالتي ma belle-mère، doudoune ديالها، وواحد بحالو جانا cadeau. ها هو شفتو جوجات ترن ترن. وكاينه كشه عندها حتى هي doudoune ديالها قريد، شفتوها. وكاينين هاد الزيوفه، هادو صراحة خصنا نزيدو منهم، هما راه قالوا كينفعوا. هادو زوينين زوينين بزاف الا لقيتوهم. وكاين اللي كتوجد هكا بحالي هكا الحويجات ديال ال bébé تاخذ من هادو زوينين. انا شفت راه كيستعملوهم هادو، الا ارضع تلوحيهم عليك يقدر يتقرع باش ما توسخيش حويجات، تقدر الا كان في الصيف تغطيه تغطي بهادي خفيفة باردة، يتفرش على شي حاجة نتكي عليها. حاجة زوينة هو يكون naturel، يكون غير كتر، وماشي كتر زعما حرش، هو رطاب رطاب، oui. يعني ما يكونش حرش على الجلد ديال ال bébé. غتستعمليهم بزاف د الحاجات، هما زوينين هادو. و dommage خديت منهم غير ثلاثة، عندي منهم غير ثلاثة، ان شاء الله غنزيد منهم حيت هادو كينفعوا زوينين كيف قلت لكم. ايوا دابا غادي نخليكم باش ان شاء الله نوريكم حويجات اخرين ديال salle de bain ديال الدوش. خليكم معايا في فيديو اخر partie 2.